دلوقتي ان شاء الله رايحين الجامعه، اشوفكم هناك بقى. البتاع ده جامد جدا، حلو قوي، بحبه جدا. صح، النهارده عايز اعمل انبادي. انا ما اعرفش بتعمل فين الصراحه، فهسال في العزبي لو بيعملوا عندهم هعمله، عشان قررت ان اعمل بقى ايه، نظام بقى وتمرين وشغل كده يعني. فلما يجي الصيف ان شاء الله نظبط ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لسه واصل الجامعة اهو من 5 دقايق والساعة 10:15، والمحاضرة الساعة 10:30، فاخش انا المدرج بقى. رايح دلوقتي عند العزبي عشان اعمل الانبادي ده، دلوقتي في الهرم، فهروح كده ان شاء الله، بعد كده اروح الجيزة. فهمت العزبي قال لي مش عنده، مش عارف الاقي فين بقى. في صيدلية قدام تقريبا اسمها ماجد حاجة كده، شوف اهو. خدت صيدلية اسمها سيف ما لقيتش فيها برضه، مش عارف اروح فين بقى. هدور بس هلاقي يعني. لقيت الحمد لله عند الصيدلية اسمها الماجد دي. طلع الوزن 81 والطول 181 برضو، بس الدهون بقى كتير والعضل قليل، فاحنا هنشتغل مع الكلام ده ان شاء الله الفترة الجاية. المكان ده بحبه جدا، كوبري اللي هو بينزل على مراد وعلى صالح سليم. صالح سليم ايه؟ الطريق اسمه ايه؟ مش فاكر والله اسمه ايه. صلاح سالم والله. انا مش بهرج، انا بجد. صلاح سالم. لسه مخلص المحاضرة الحمد لله، واحنا في الفاصل بقى بين المحاضرتين، فاضل تلت ساعة المحاضرة التانية. اكل حاجة كده بعد كده اخش اكمل بقى. او ده صندوق محطوط في نص الشارع او نص الساحة، صندوق زبالة مش عارف ازاي. ويلكم تو حلوة. لسه طالع من المحاضرة ولقيت الدنيا بتمطر وحاجات كده، الجو ده تحفة تحفة بجد.
دلوقتي الدنيا عماله تمطر وانا المساحه مش شغاله ومش شايف حاجه. ربنا يسترها بجد. فظيعة المطرة فظيعة. لا إله إلا الله. لسه راجع اهو الساعة 8:30. ماشي الساعة 4:30 من الكلية ولا من الجامعة. وصل الساعة 8:30. 4 ساعات في الطريق. أنا بجد أول مرة أشوف المطرة دي في حياتي تقريبا. دلوقتي هروح آكل وأنام بس. أشوفكم بقى إن شاء الله بكرة. إن شاء الله.